يا مساء الجمال على أحلى متابعين في الدنيا. هنعمل مع بعض النهاردة كريب فاهيتا بدقيق الحبة الكاملة. ومن دقيق الحبة الكاملة هنعمل أحلى كريب، ينفع حلو أو حادق، مشبع جدا، صحي، وبخطوات سهلة وبسيطة هنعمل أحلى كريب مش هيتقطع ولا يتعجن منك خالص. وأنا داليا، لو أول مرة تشوفيني اشتركي في قناتي، لايك وشير لو عجبك الفيديو. وفيديو النهاردة لذيذ جدا، هنعمل فيه عرض وصفة وعليها وصفة هدية. هنجهز مع بعض فاهيتا الدجاج بطعم مميز وخطير، توابل مظبوطة بالملي. وهنجهز مع بعض الكريب بدقيق الحبة الكاملة، صحي ومشبع جدا، طعمه خطير، طري من جوه، مقرمش من بره، متماسك. مع بعض هنبدأ نجهز وصفتنا. هنبدأ بتجهيز الفاهيتا، وهبدأ بتجهيز محلول نقع. هحط فيه قطع الفراخ عشان أنضفها واتخلص من أي ريحة زفارة موجودة فيها. ومحلول النقع عبارة عن معلقة كبيرة هرمية من الدقيق، معلقة كبيرة من الملح، مع معلقة كبيرة من الخل، وعصير ليمونة كبيرة، والليمونة تكون مغسولة لأني برمي القشر جوه خليط النقع. هنزل عليهم بكوباية كبيرة من المية، مية عادية من الحنفية. هقلب كويس جدا، أتأكد إن دي ما عملش أي تكتلات. وهنزل بقطع الفراخ المتقطعة شرايح في محلول النقع، وغطسها بإيدي كويس جدا، وأتأكد إن المحلول وصل لكل جزئية فيها، واسيبها منقوعة فيه مش أقل من ساعة. وبعد ساعة هغسلها كويس جدا، هشطفها وغير لها المية أكتر من مرة لحد ما أتأكد إن قطع الفراخ اتخلصت من كل الدقيق اللي موجود فيها، واتخلصت من أي أثار لمحلول النقع، بقت فل شمعة منورة. وفي بولة ناشفة ونظيفة هبدأ أجهز تتبيلة الفاهيتا، عبارة عن معلقتين كبار من زيت الزيتون، معلقة كبيرة من الصويا صوص. بالنسبة لتوابل الفاهيتا عبارة عن معلقة صغيرة ممسوحة من الملح، نص معلقة صغيرة من الكمون الناعم، نص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود الناعم، نص معلقة صغيرة كزبرة ناعمة، ربع معلقة صغيرة بصل بودر، وربع معلقة صغيرة توم بودر، نص معلقة صغيرة بابريكا، والعشاق الأكل السبايسي نص معلقة صغيرة شطة مع رشة قرفة، نص معلقة صغيرة بهارات فراخ، فصين توم كبار هفرمهم ناعم جدا، ليمونة كبيرة، وهبشرها بأضيق فتحات في المبشرة. هبشر الطبقة الخارجية بس، ما تدخلش على الطبقة البيضة. وهنزل ببشر الليمونة على التوابل اللي جهزتها، وهنزل بعصير الليمونة اللي بشرتها فوق التوابل. هقلب كل المكونات دي كده مع بعض كويس جدا. وبعد ما شطفت قطع الفراخ كويس جدا من محلول النقع، هحطها في مصفى تصفي ميتها كويس عشان تقبل التتبيلة بسهولة. وهنزل بقطع الفراخ على مراحل وادعكها كويس بالتتبيلة، واتأكد ان التتبيلة وصلت لكل جزئية. غلفتها كويس بالتتبيلة، هغطيها بستريتش واحطها في التلاجة اقل حاجة ساعتين. ممكن تسيبيها 6 ساعات، ممكن تبيتيها ليلة كاملة وتشتغلي بيها تاني يوم. وكل ما قعدت في التتبيلة فترة أطول هتتنكه بالتوابل، وهيبقى طعمها مميز وجميل. قطع الفراخ اتنكهت كويس. طاسة غير لاصقة وعلى نار عالية، هنزل بمعلقة من الزيت، وبالفرشة هوزع الزيت في الطاسة كلها. هسيب الزيت يسخن كويس جدا قبل ما انزل بقطع الفراخ، وهسيب الفراخ على النار العالية وبدون تقليب على الوش الأول تاخد صدمتها. مجرد اني هفك قطع الفراخ من بعض عشان الحرارة العالية توصل لكل قطعة من قطع الفراخ وتديها لسعتها وتحبس العصارة جواها. وبعد ما سبتها على الوش الأول 3 دقايق وأخدت لون ذهبي فاتح، هقلبها على الوش التاني عشان ياخد نفس اللون. قطع الفراخ خدت لون الشوي الجميل، هنزل عليها ببصلاية كبيرة متقطعة جوانح. والكل كيلو من قطع الفراخ
بصلاية كبيرة متقطعة جوانح هضيفها بعد ما الفراخ تاخد لون الشوي المميز. هقلب البصل مع الفراخ كويس جدا، وحطيت البصل في الأول لأنه بياخد وقت في التسوية أكتر من بقية الخضروات. هقلب البصل مع قطع الفراخ لحد ما البصل يدبل. هغطيها ووطي النار خالص واسيبها تكمل سواها على نار هادية. سبت قطع الفراخ مع البصل على نار هادية لحد ما شبه الفراخ استوت تماما. هنزل عليها بفلفلاية رومي، نص فلفلاية حمراء، نص فلفلاية صفراء. الفلفل ده أنا غسلاه كويس ومقطعاه شرايح رفيعة، وبنزل بالخضار قبل ما اطفي على الفراخ ب5 دقايق لانه بيستوي بسرعة جدا. انا مش عايزاه دبلان، انا عايزة احس بطعمه وانا باكل كريب الفاهيتا، احس بالقرشة بتاعة الفلفل الالوان. فبضيفه تكون الفراخ استوت تماما اخر 5 دقايق قبل ما اطفي النار. كده الفاهيتا استوت كويس جدا هي والخضار اللي معاها. في تركاية جربيها ممكن تعجبك وتفرق معاكي في الطعم. بضيف نص معلقة صغيرة من السماق، بقلبه مع الفاهيتا واغطيها واطفي النار. وفي حلة صغيرة هنزل بكوباية كبيرة من المية مع معلقتين كبار ممسوحين من النشا. هقلب كويس جدا على البارد. أيوة اللي خمنتيه صح، أنا بعمل تومية. الفاهيتا بتحب التومية، هنعمل تومية في البيت اقتصادية جدا. قلبت كويس جدا، اتأكدت ان النشا داب مش عامل اي كلاكيع او تكتلات. هشغل النار وبرضو ايدك شغالة فيه بالتقليب عشان النشا ما يكلكعش منك. هو اساسا ما بياخدش وقت خالص على النار، دقيقتين وقوامه بيتقل بيبقى عامل زي المهلبية. هتطفي عليه وتسيبيه يبرد. وهفك قوامه التقيل ده ب5 معالق كبيرة من الحليب، واضيف له معلقة صغيرة من الملح، بس معلقة ممسوحة مش مليانة، فص ثوم، وهفرمه ناعم جدا. وفي الخلاط أو بالهاند بلندر هنعم الخليط كويس جدا، وانزل عليه بربع كوباية من الزيت. لو متوفر عندك زيت زيتون خير وبركة، وما تقلقيش زيت الزيتون طعمه مش بيبان قوي في التومية. لو مش متوفر عندك زيت زيتون اعملي زي كده، حطي ربع كوباية من زيت طعام يكون شفاف بدون رائحة. بس هننزل بالزيت في صورة سرسوب رفيع خالص، وفي ثانية إلا ثانية هتكوني جهزتي أحلى وأسرع صوص تومية اقتصادي. حطيه في التلاجة عشان قوامه يتقل. ومع بعض هنبدأ نجهز عجينة الكريب بدقيق الحبة الكاملة، وكله في الخلاط. هنزل بكوباية من المية، كوباية ونص حليب، 2 معلقة كبيرة زيت طعام، معلقة صغيرة ملح، ومعلقة صغيرة سكر، ربع معلقة صغيرة فلفل اسود ناعم، عدد 2 بيضة. ويا ريت لو تكسري البيض في طبق خارجي بره قبل ما تضيفيه للخليط، لان الجو حر وارد جدا ان بيضة منهم تكون مش سليمة. وهضيف لهم عدد 2 كوب معياري من دقيق الحبة الكاملة. هضرب المكونات دي مع بعض كويس جدا في الخلاط، وممكن تضربيهم اكتر من مرة. تضربي وتقفلي وتريحي الخلاط بتاعك شوية وترجعي تضربيهم تاني. اهم حاجة ان انتي تضربيهم لحد ما تتأكدي ان الخليط ناعم معاكي خالص، وعشان عجينة الكريب تديكي نتيجة ممتازة وانتي بتسويها. هنزل بالخليط كله في بولة وهغطيها كويس. هحطها في التلاجة واسيبها اقل حاجة ساعة. وبعد ما سبت العجينة ساعة في التلاجة، العجينة قوامها تقل وبقى ممتاز، سهل جدا اني اشتغل بيها. وفي طاسة غير لاصقة او طاسة كريب والنار عالية، هنزل بنقطة زيت، نقطة واحدة بس مش اكتر، وبالفرشة هوزعها في الطاسة كلها. هسخن الطاسة كويس جدا، وهاخد كبشة كبيرة من عجينة الكريب، وإيد هنزل بالعجينة الكريب في الطاسة، والإيد التانية بلف الطاسة بسرعة عشان العجينة تتوزع بالتساوي. وأول ما عجينة الكريب بتبدأ تفصل من الجناب، ولما هز الطاسة هلاقيها بتتحرك في الطاسة لوحدها، هقلبها على الوش التاني. هوطي النار خالص وهتني الكريب على بعضها تبقى عاملة زي السندوتش نص دايرة. هاخد معلقة كبيرة من صوص التومية
وابدأ اني اشكل بيه المكان اللي هحط فيه حشوة الفاهيتا. ما بطلعش بالحشوة لحد الحروف من بره، بسيب مسافة. والحشوة عبارة عن طبقة من صوص التومية، طبقة من الفاهيتا، وطبقة من الجبنة الموتزاريلا. هقفل الكريباية على بعضها وادوس عليها بالراحة علشان تتسمخ وتقفل على نفسها وما تطلعش الحشوة منها. وبكده تكون الكريباية طرية من جوه ومقرمشة من بره. ومن كوبايتين دقيق عملت 6 كريبات كبار. جربي تعملي كريب بدقيق الحبة الكاملة، مش بس طعمه مميز، مناسب للدايت وتنظيم الأكل، يدي إحساس بالشبع لفترة طويلة. جربيه هيعجبك ويعجب ولادك، وبألف هنا وشفا.